قال لك هيثم la bourse راهي طول ماش تدخلنا، وقال لك نبعثوا لكم كل شهر ماش تدخل كل شهر، وقال لك نزيدوا لكم ما زادوا لكمش. انا قطعت لياس من العام اللي فات، مزية كملت قرايتي. انا قلت لهم مزيدوش تبعثوا لي la bourse، زيدوا استوردوا بها لك باش ما نعيدوش كيما العام اللي فات. والله عليكم تبعثوا لي، ما تبعثوا لي retard ما يضرني قلبي ما نصبر. حنا ربي يوم القيامة يفوتنا يعدنا من الصابرين كي نصبروا على la bourse. L'essentiel نشارك معكم سحوري البسيط. عندي وحده tartelettes شابه طيبتهم الاخت الكريمة ربي يحفظها لي، قرة عيني الله يحفظها. درت لهم الكيوي، هذه انا ديكوريتها في الحقيقة ماشي هي. احنا كل يوم صح سحور خفيف. عندي المطلوع تاع يما الغالية تاج راسي. شبعوا من كسرة يماكم l'équipe، اشبع من كسرة يماك، كسرة العدو واعرة. شو كسرة يما الله يبارك. شايت في مطلوع، جبت شوية جوز البلقان ولا ماش كيقولوا له تاع المخ. ال coach قال لي كل جوز. عندي شوية فواكه باش ما نصبحش جاف الصباح. عندي برتقال وفراولة باش ما نعانيش من الجفاف. عندي كاس عصير البرتقال شباب، ولازم لي قرعه ما complet. وعندي حبه بانه. هادو كامل ناكلهم. Mais هذا صح فطور خفيف، ما تقولوليش هذا فطور complet.